السلام عليكم. اذا ندوزو لدرس جديد في شيمي سويفي دون ترانسفورماسيون شيميك، تتبع تحول كيميائي. الوغ هذا الدرس راه مهم وراه فايت لكم شفتوه في ترون كومان. الوغ بالنسبه اللي كمل البروغرام راه هو اخر درس في الشيمي. الوغ اللي ما كانش وصل لهذا الدرس راه غادي نخلي لكم لو لين ديالو في لا ديسكريبسيون، حاولوا تعاودوا تقراوه، خدموا لي زيكزارسيس، راه نفس الدرس. الوغ شنو زايد هذا العام غير فاش كيكون عندي باغمي لي برودوي دو لا ترانسفورماسيون شيميك كيكونوا دي غاز، يعني كيفاش نحسب لا بريسيون دو غاز ولا لو فوليوم دو غاز، يعني كنستعمل ليكواسيون دي غاز بارفي اللي عاد شفنا هذا العام. الوغ هادشي اللي زيد في الدرس. اذا في هاد لابارتي الاولى نعاودو نذكروا بهاد لي نوسيون اللي فايت لكم شفتو، وفي لابارتي الثانيه نشوفوا كيفاش نحسبوا لا بريسيون ولا لو فوليوم دو غاز برودوي. نبداو بكالكو ديفينيسيون. نبداو بلو سيستيم شيميك. Alors, je ne sais pas système chimique, c'est l'ensemble d'espèces chimiques susceptibles de réagir entre elles. يعني فاش كيكون عندي واحد المجموعه د الانواع الكيميائيه اللي قاده انها تفاعل فيما بينها، كنهضر على سيستيم شيميك، يعني مجموعه كيميائيه. ندوزو لا ترانسفورماسيون شيميك، يعني تحول كيميائي. الوغ في هذا التحول الكيميائي كيكونوا عندي دي سبستانس كي ديسباريس اللي كنسميهم لي رياكتيف، يعني مواد اللي كتختفي وكيتفاعل ما بيناتها وكتختفي اما جزئيا ولا كليا، يعني ما كتبقاش نهائيا، ولا غير جزء منها اللي كيختفي، وكيظهروا لنا دي سبستانس اللي هما جداد كنسميوهم لي برودوي. لي برودوي يعني نواتج، يعني عاد ظهروا ما كانوش في الاول. ندوزو ليطا انيسيال لي ليطا فينال. الوغ فاش كنهضر على ليطا انيسيال يعني الحاله البدئيه، يعني ليطا دو سيستيم افون لا ترانسفورماسيون، قبل ما يوقع بيناتهم واحد لا ترانسفورماسيون، واحد التحول. لو في هذه الحاله كنهضر على ليطا انيسيال. اي ليطا فينال هي ليطا دو سيستيم ابري لا ترانسفورماسيون، يعني حتى كيتفاعلوا هاد لي رياكتيف بيناتهم وكيبان لي برودوي. الوغ عاد كنهضر على ليطا فينال، يعني الحاله النهائيه ديال هاد لا ترانسفورماسيون. الوغ هاد لو باساج من ليطا انيسيال ليطا فينال هو اللي كنسميوه لا ترانسفورماسيون شيميك، يعني التحول الكيميائي. كيدوز هاد لو سيستيم كيدوز من ليطا انيسيال، يعني قبل ما يكون بيناتهم واحد لا ترانسفورماسيون، قبل ما يتفاعلوا بيناتهم كيدوز هاد لو سيستيم ليطا فينال، يعني كيتفاعلوا صافي كتحبس هاد لا ترانسفورماسيون، كيظهروا النواتج اللي غادي يظهروا. اذا هاد لو باساج هذا كنسميه هو لا ترانسفورماسيون شيميك. لا رياكسيون شيميك اللي هي موديل ديسكريبتيف دو لا ترانسفورماسيون، يعني هي واحد النموذج اللي كنوصفوا به لا ترانسفورماسيون، يعني كنوصفوا شنو وقع، شكون اللي يتفاعل، يعني شكون سون لي رياكتيف، كيل سون لي برودوي دو سيت ترانسفورماسيون. الوغ هاد لا رياكسيون شيميك كنعبروا عليها بواحد ليكريتور سيمبوليك اللي كنسميوها ليكواسيون شيميك. الوغ ليكواسيون شيميك يعني كنكتبوا لي رياكتيف دي سيمبول وحتى لي برودوي. باغ اكزومبل ناخذوا اول رياكسيون تعرفتوا عليها هي لا كومبوسيون دو كربون دون لو ديوكسيجين اللي كتعطيني لو ديوكسيد دو كربون. الوغ هنايا هذه سي ليكواسيون شيميك اللي كتعبر لي على هاد لا ترانسفورماسيون. يعني هنا كنعرف بان هاد لو كربون رياجي افيك لو ديوكسيجين pour donner le dioxyde de carbone. Alors les réactifs هما le carbone et le dioxygène كنديروهم à gauche ou le produit كنديروه à droite. alors هاد لا فليش هادي كتعطيني لو سونس دو لا ترانسفورماسيون، يعني راه هاد لو كربون هو اللي تفاعل مع لو ديوكسيجين باش عطاوني لو ديوكسيد دو كربون. دابا نتعرفوا على لي لوا دو لا ترانسفورماسيون شيميك، يعني القوانين ديال هاد لي ترانسفورماسيون. alors au cours d'une transformation chimique il y a conservation des éléments chimiques, de la charge électrique ou de la masse. alors في واحد لا ترانسفورماسيون شيميك راه كاين كونسيرفاسيون، يعني عدم تغير ولا انحفاظ، يعني هاد انحفاظ ديال لي زيليمون شيميك. يعني مثلا عندي في هاد لي رياكتيف عندي لو كربون، راه حتى في لو برودوي خاصني نلقى هاد لو كربون. عندي هنايا الاكسجين، حتى في لو برودوي راه خاصني نلقى الاكسجين. اون جور اي اون نومبر، يعني لو جور ديالهم كربون وحتى لو نومبر، يعني الا كان هنايا ان اتوم دو كربون حتى في لي برودوي خص تكون ان اتوم دو كربون. الا كانت شي رياكسيون اللي فيها دي شارج، الوغ لي شارج لو نومبر دي شارج اللي في لي رياكتيف خاص يكون ايغال لو نومبر دو شارج اللي في لو برودوي. لا ماس يعني لا سوم دي ماس دي رياكتيف تساويه مع لا سوم دي ماس دي برودوي.
الوغ هادو كنسميوهم les lois de la réaction chimique. Alors pour obéir à ces lois de conservation, il faut ajuster l'équation avec des nombres entiers. يعني هاد les équations chimiques فاش كنكتبوهم ماشي دائما كيكونوا كيحترموا هاد les lois de la réaction chimique. Par exemple هنايا في هاد la réaction هاد le nombre ديال les atomes d'oxygène في les réactifs هنا عندي 2 atomes d'oxygène وهنا عندي un atome d'oxygène. alors هنايا هاد l'équation راه ما كتحترمش هاد لي لوا هاد القوانين ديال لا ترانسفورماسيون شيميك. alors شنو كنديرو كنزيدو دي نومبر قدام هاد لي رياكتيف ولي برودوي باش تولي هاد ليكواسيون اكيليبري باش تولي كتحترم هاد لي لوا. باغ اكزومبل هنايا عندي 2 اتوم دوكسيجين وهنايا ان اتوم دوكسيجين. alors هنا غادي نضرب في 2 alors غادي تولي لي 2 اتوم دوكسيجين et 4 atomes d'hydrogène. alors هنا كنشوف بان عندي 2 atomes d'hydrogène. alors غادي نضرب هنايا في جوج. alors هاد لي نومبر هادو 2 كنسميوهم هاد لي نومبر اللي كنستعملوهم pour ajuster l'équation كنسميوهم les coefficients stoichiométriques. ندوزو لواحد لا نوسيون اللي هي مهمه سي لافونسمون دون رياكسيون شيميك اللي كنرمزو ليها باكس وكنعبروا عليها بلا مول. يعني بلا مول سي اون كونتيتي هاد اكس سي اون كونتيتي دو ماتيير اللي كتمكننا اننا نعرفوا لي كونتيتي دو ماتيير دي رياكتيف اي دو برودوي ا نيمبورط كيل مومون. يعني في كل لحظه نقد نعرف ونحسب لي كونتيتي دو ماتيير الا كنت عارفه هاد لافونسمون. يعني هي راه كتغير او كور دو لا ترانسفورماسيون. Par exemple, à l'état initial, x est égal 0. Alors, علاش كنعطيوها هاد لا فالور 0 لان في l'état initial مازال ما بداو يتفاعلوا هاد لي رياكتيف بيناتهم مازال ما بدات تنقص منهم واحد لا كونتيتي د ماتيير مازال ما بانوليش لي برودوي. alors x est égal 0. في l'état final x est égal x max. شنو كنقصدوا بها ان في l'état final صافي يعني داك لا كونتيتي د ماتيير اللي غادي تفاعل لي رياكتيف راه غادي تكون ماكسيمال. داك لا كونتيتي د ماتيير اللي غادي تبان في لي برودوي راه غادي تكون ماكسيمال. وليطا انترميديير يعني هاد اكس غادي تكون ما بين 0 و اكس ماكس. الوغ هادشي غادي تفهموه مزيان في دي زيكزامبل. الوغ ندوزو دابا لو طابلو دافونسمون اللي غادي نستعملو فيه هاد لافونسمون دو لا رياكسيون. دابا علاش كنستعمل هاد لو طابلو دافونسمون باش كنتبعوا واحد ليفولوسيون واحد التطور ديال واحد لا ترانسفورماسيون شيميك. يعني ممكن اننا كل مره نعرف انا شحال لا كونتيتي د ماتيير اللي بقات ديال هاد لو رياكتيف شحال لا كونتيتي د ماتيير اللي بانت ديال هاد لو برودوي. يعني هاد المعلومات كامله كنجمعوها في هاد لو طابلو. alors en général كنرسموا هاد لو طابلو بهاد الطريقه هادي يعني كما كانت هاد لا رياكسيون شيميك. alors كنكتبوا هنايا ليكواسيون شيميك وتكون équilibrée. يعني هادو هما لي كوفيسيون ستوكيومتريك ضروري ما تكون هاد ليكواسيون équilibrée. من بعد كنكتب هنايا لي كونتيتي د ماتيير. alors في هاد لو طابلو كنستعمل غير لو كونتيتي د ماتيير مي في لي زيكزارسيس فاش كيطلبوا منك انك ترسم هاد لو طابلو يعني في الاول ما كيكونوش عاطينك دي كونتيتي د ماتيير انت خصك تحسبهم. اما كيكونوا عاطينك دي ماس دي كونسونطراسيون اكسيتيرا. يعني غادي تستعمل العلاقات اللي شفنا في الدرس ديال لي غروندور فيزيك ليو كونتيتي د ماتيير. يعني ضروري ما نحسب انا لا كونتيتي د ماتيير ديال لو رياكتيف ديال هاد لي رياكتيف اللي عندي. الوغ كنحط لي كونتيتي د ماتيير هنايا في ليطا انيسيال بطبيعه الحال اكس لافونسمون كيكون 0. alors بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير ديال لي برودوي في ليطا انيسيال مازال ما بانوا لنا لي برودوي alors كيكون لا كونتيتي د ماتيير ديالهم 0. alors في ليطا انترميديير يعني في واحد اللحظه فاش كتكون هاد ليفولوسيون فاش كيكون هاد التطور ديال هاد لا ترانسفورماسيون شيميك كتكون لافونسمون هي اكس. alors شحال لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لو رياكتيف ا. alors لا كونتيتي د ماتيير ديالو هي لا كونتيتي د ماتيير الاولى يعني اللي كانت في الاول كنقصوا منها هاد ا يعني كنضربوا هاد اكس فوا ا فوا هاد لو كوفيسيون ستوكيومتريك. داكشي علاش قلت لكم ضروري ما تكون هاد ليكواسيون اكيليبري. نفس الشيء بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير يعني في هاد اللحظه شحال بقات لا كونتيتي د ماتيير ديال لو رياكتيف بي كنديروا هي لا كونتيتي د ماتيير اللي كانت في الاول وكنقصوا منها بي يعني كنضربوا هاد اكس هاد لافونسمون في هاد لو كوفيسيون بي. alors بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لو برودوي سي يعني شحال لا كونتيتي د ماتيير اللي تكونات alors سي سي فوا اكس.
بالنسبه للدي سي دي فوا اكس. الوغ لي كونتيتي دو ماتيير قلنا راه بروبورسيونيل لهاد لافونسمون هادي، يعني ضروري كنضربوا هاد لو كويفيسيون في هاد لافونسمون. لو هنا غير كنهضروا بصفه عامه، راه غادي نشوفوا دي زيكزامبل كيفاش نديروا هاد لو طابلو دافونسمون، كيفاش نعوضوا هاد الشيء بدي فالور. بالنسبه ليطا فينال يعني هاد لافونسمون كيكون ماكسيمال. شنو كديروا؟ غير كتعوضوا هاد اكس ب اكس ماكس، وكتكونوا رسمتوا هاد لو طابلو دافونسمون اللي كيطلبوه منكم في لي زيكزارسيس. دوزو دابا لو رياكتيف ليميتون باش نفهموه. حنا كنعرفوا بان لا رياكسيون فوقاش كتسالى، يعني مثلا عندي هاد لا رياكسيون اونتر لو كربون و لو ديوكسيجين، فوقاش تقد تسالى هاد لا رياكسيون؟ الا تسالى لي هاد لو كربون ولا ما بقاليش هاد لو ديوكسيجين، الوغ في هاد الحاله غادي تحبس هاد لا رياكسيون. الوغ فاش كيتسالى واحد فيهم، هذاك اللي كيتسالى الاول كنسميه لو رياكتيف ليميتون، يعني هو اللي كيحبس هاد لا رياكسيون. الوغ لو رياكتيف ليميتون سي لو بروميير رياكتيف كي توتالمون كونسومي et qui met fin à la réaction، يعني اللي كيحبس لا رياكسيون لانه تسالى. دونك اللي تسالى الاول كنسميوه رياكتيف ليميتون. دوزو دابا لافونسمون ماكسيمال، هادشي كامل كيعطيوكم في التمارين انكم تحسبوهم. دابا حنا غير كنعطيو دي ديفينيسيون. دوزو لافونسمون ماكسيمال سي لافونسمون كي كوريسبون à la disparition totale du réactif limitant، يعني فاش كيتسالى هاد لو رياكتيف ليميتون راه غادي تحبس هاد لا رياكسيون، ما غاديش يبقى يتزاد هاد لافونسمون. هاد اكس صافي كتكون في لا فالور ديالها ماكسيمال، ما غادي تزاد لا فالور ديالها، ما غادي تنقص. دابا كيفاش نحسبوا هاد لافونسمون ماكسيمال اي ماكس؟ كنرجعوا لو طابلو اللي كنكونوا رسمناه في ليكزارسيس. لو كنديروا دو هيبوتيز، كنوضعوا جوج ديال الفرضيات. ليبوتيز الاولى كنقولوا بان هاد لو رياكتيف اون جينيرال، هاد لو رياكتيف الاول هو لو رياكتيف ليميتون. الوغ الا كان هو لو رياكتيف ليميتون، يعني في ليطا فينال راه غادي يكون لا كونتيتي دو ماتيير ديالو زيرو، لان غيكون تستهلك كامل. الوغ لا كونتيتي دو ماتيير ديال ا في ليطا فينال هي هذه كامله، هي لا كونتيتي دو ماتيير اللي كانت ناقص شحال تستهلك منه. يعني كنديروا ان اي ا موا ا اكس ماكس سي ايغال زيرو، وكنحسب في هذه الحاله شحال هي اكس ماكس. ميم شوز عاوتاني في الفرضيه الثانيه كنقول بان هاد لو دوزيام رياكتيف هو لو رياكتيف ليميتون. الوغ الا كان لو رياكتيف ليميتون راه لا كونتيتي دو ماتيير هي هذه كامله، لا كونتيتي دو ماتيير في ليطا فينال ايغال زيرو، وكنحسب اكس ماكس في هذه الحاله. نقارن هاد لي دو فالور اللي لقيت وكناخذ اللي صغيره فيهم، يعني اكس ماكس راه لا فالور اللي صغيره. بالتالي كيقولوا لنا مثلا في ليكزارسيس ديتيرميني لو رياكتيف ليميتون. الوغ الا لقيت هاد اكس ماكس هذه هي اللي صغيره، الوغ لو رياكتيف ليميتون هو ا. الا لقيت هاد اكس ماكس هي اللي صغيره، الوغ لو رياكتيف ليميتون هو بي. اذا هادشي اللي كتبت لكم هنا. الوغ علاش كنبغيو نعرفوا هاد لو رياكتيف ليميتون، هاد لافونسمون ماكسيمال؟ لان الا عرفت اكس ماكس يعني لافونسمون ماكسيمال، راه نقد نعرف لي كونتيتي دو ماتيير ديال لي برودوي وديال لي رياكتيف في ليطا فينال اللي كنسميوه لو بيلون دو لا ماتيير على ليطا فينال. يعني في ليكزارسيس فاش يقول لك حدد لو بيلون دو لا ماتيير على ليطا فينال، يعني راه كيطلب منك انك تحسب لي كونتيتي دو ماتيير دي رياكتيف و دي برودوي à l'état final. يعني خصك دير ترسم لو طابلو دافونسمون، تحدد لو رياكتيف ليميتون، تحدد اكس ماكس. الوغ الا عرفتي اكس ماكس راه غتعرف تحدد لي كونتيتي د ماتيير. هادشي اللي غادي نشوفوه في واحد لابليكاسيون. قبل ما ندوزو لابليكاسيون نشوفوا واحد لا رومارك اللي هي مهمه. الوغ بعض المرات فاش كتحسبوا هاد اكس ماكس 1 و اكس ماكس 2 باش تقارنوا ما بيناتهم وتاخذوا لا فالور لا بلو بيتيت، كتلقاو بان راه عندهم ميم فالور. الوغ في هذه الحاله شكون غادي يكون لو رياكتيف ليميتون؟ اذا في هذه الحاله راه هاد لي دو رياكتيف كيكونوا كيتستهلكوا ميم طون باش كيعطيونا لو برودوي. يعني في ليطا فينال ما غاديش نلقى كاع لي رياكتيف. فوقاش كتكون عندي هذه الحاله؟ الا كانت عندي واحد التناسبيه، يعني الا كان لا كونتيتي دو ماتيير ديال لو رياكتيف بي وقسمناها على هاد لو كويفيسيون ستوكيومتريك بي، كتكون متساويه مع لا كونتيتي دو ماتيير ديال ا ديفيزي بار هاد لو كويفيسيون ستوكيومتريك. الوغ باش تفهموها نرجعوا لهاد ليكزامبل. الوغ في هاد ليكزامبل الا خديت 2 مول ديال لو ديهيدروجين مع 1 مول دو ديوكسيجين، الوغ غادي يتفاعلوا ما بيناتهم، غادي يتسالاو. في التالي شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى 2 مول ديال لو. في هذه الحاله في ليطا فينال ما غاديش يبقاو كاع هاد لي رياكتيف،
ولا مثلا الا خديت في الاول 4 مول دو ديودروجين مع 2 مول دو ديوكسيجين، يعني دائما خص يكون واحد التناسب. يعني الا قسمت هاد لا كونتيتي د ماتيير على هاد لو كويفيسيون خصها تكون كتساوي هاد لا كونتيتي د ماتيير على هاد لو كويفيسيون. الوغ هادشي اللي كتبناه هنايا. اذا في هاد الحاله كنقول بان كنخدموا في لي كونديسيون ستوكيومتريك. ندوزو لواحد لابليكاسيون بسيطه نشوفوا فيها كيفاش غادي نرسموا هاد لو طابلو دافونسمون، كيفاش نحددوا لو رياكتيف ليميتون و لافونسمون ماكسيمال. Alors la combustion du fer dans le dioxygène gazeux produit l'oxyde de fer magnétique. On a la formule de le produit Fe3E4. 1. Écrire puis équilibrer l'équation de la réaction. بالنسبة للرياكتيف عندي le fer et le dioxygène، وبالنسبة le produit عندي le fer magnétique. Alors il faut équilibrer l'équation لأن هاد le nombre ديال les atomes de fer في les réactifs كيختلف على le nombre des atomes de fer في les produits. Alors هنا عندي 3 atomes de fer. Alors غادي نزيد هنايا هاد لو coefficient stoichiométrique 3 باش تولي عندي 3 atomes de fer. Alors هنا بالنسبة للأكسجين عندي في le produit 4 atomes d'oxygène وفي les réactifs 2 atomes d'oxygène. Alors هنا كنزيدو هاد لو coefficient 2 باش تولي عندي 4 atomes d'oxygène، كتولي عندي واحد l'équation اللي هي équilibrée. Alors de tracer le tableau d'avancement pour un mélange initial constitué de 3 moles de fer et 4 moles de dioxygène. Alors هذا راه غير مثال بسيط، اما في لي زيكزارسيس يعني ما كيعطيوكمش لي كونتيتي د ماتيير. الوغ نتوما اللي خصكم تحسبوا لي كونتيتي د ماتيير. الوغ هنايا بالنسبه لو طابلو دافونسمون راه بحال اللي وريتكم في الدرس، يعني كنرسموه بهذه الطريقه. كنديروا هنايا ليكواسيون شيميك مي تكون équilibrée، يعني خصنا نزيدو هنايا هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك. Alors في l'état initial l'avancement alors x est égal 0. في l'état intermédiaire كنكتب x و في l'état final كيكون l'avancement maximal alors كنكتب x max. بالنسبه لا quantité de matière du fer alors دينا لا quantité de matière قالوا لنا سي 3 مول. alors غادي نكتب سي 3 مول. بالنسبه هذه في ليطا انيسيال يعني في الاول كانت عندي 3 مول ديال لو فير اي 4 مول ديال لو ديوكسيجين. الوغ قبل ما يبدا هاد لا ترانسفورماسيون هاد لا رياكسيون ما غاديش يكون عندي هاد لو برودوي هذا. الوغ لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا انيسيال ايغال 0. بالنسبه ليطا انترميديير يعني دابا راه بدات لا ترانسفورماسيون. الوغ هاد لا كونتيتي د ماتيير ديال لو فير بطبيعه الحال راه غادي تستهلك منها واحد لا كونتيتي. الوغ غادي نديرو سي 3 يعني لا كونتيتي د ماتيير الاولى موان الوغ موان وغادي نضربو هاد 3 يعني في هاد لو كويفيسيون هذا فوا اكس فوا هاد لافونسمون يعني غادي تنقص منها هاد لا كونتيتي. الا نقصات هي من هاد لا كونتيتي الوغ لو ديوكسيجين اللي كانت لا كونتيتي د ماتيير ديالو هي 4 غادي تنقص منه 2 فوا اكس. هاد لا كونتيتي 2 فوا اكس شحال غادي تكون لي هنايا ديال هاد لو فير مانيتيك غادي تكون لي اكس يعني لا كونتيتي د ماتيير اكس لان هنايا هاد لو كويفيسيون سي 1 الوغ كنكتبو 1 فوا اكس. بالنسبه ليطا فينال كنعاودو بحال هادي غير بلاصه اكس كنديرو اكس ماكس يعني كيكون لافونسمون ماكسيمال. الوغ غادي ندير سي 3 موان 3 اكس ماكس 4 موان 2 اكس ماكس وهنايا غنديرو اكس ماكس. الوغ هذا هو لو طابلو دافونسمون اللي كان نعمرو فيه هاد لي كونتيتي د ماتيير. الوغ 3 déterminer le réactif limitant et l'avancement maximal. الوغ باش نحدد هاد لو رياكتيف ليميتون قلنا كنوضعوا دو زيبوتيز. الوغ سي اف او في الاول كنقول بان اف او كنفترضوا بان اف او هو لو رياكتيف ليميتون. الوغ الا كان هو لو رياكتيف ليميتون يعني لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال ايغال 0 وكنحسب في هاد الحاله شحال هي اكس ماكس كندير 1 يعني في هاد الحاله الاولى. في الحاله الثانيه غادي نعتبروا بان او 2 هو لو رياكتيف ليميتون. الوغ الا كان لو رياكتيف ليميتون راه في ليطا فينال هاد لا كونتيتي د ماتيير ايغال 0 كنحسب في هاد الحاله اكس ماكس. الوغ كنلقى سي 2 مول. كنقارن هاد لي دو فالور كنلقى بان هذه هي الصغيره وبالتالي اكس ماكس هي 1 مول. الوغ لو رياكتيف ليميتون هو اف او هو لو فير. الوغ 4 faire le bilan de la réaction à l'état final. الوغ قلنا فاش يقولوا لنا faire le bilan de la réaction يعني نعطي لا كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال يعني شحال بقى لي ديال لي رياكتيف شحال تكون ديال لي برودوي. الوغ في هذه الحاله صافي حنا عرفنا دابا
لافونسمون ماكسيمال. الوغ الا عرفنا لافونسمون ماكسيمال الوغ غادي نقد نحسب هاد لا كونتيتي د ماتيير، لان هادي كامله كونتيتي د ماتيير، هادي كونتيتي د ماتيير ديال O2، هادي كونتيتي د ماتيير ديال Fe3O4. الوغ ا ليتا فينال لا كونتيتي د ماتيير ديال لو فير هي 3 موان 3 اكس ماكس، صافي هي هادي. الوغ الا عوضنا اكس ماكس اللي لقيناها دابا حددناها هي 1 مول، الوغ الا عوضنا ب 1 مول غنلقى لا كونتيتي د ماتيير د اف او سي 0 مول بطبيعه الحال، لان لو فير قلنا هو لو رياكتيف ليميتون، يعني في ليتا فينال غيكون تكونسوما كامل هاد لو فير. بالنسبه لو ديوكسيجين الوغ لا كونتيتي د ماتيير في ليتا فينال الوغ سي 4 موان 2 اكس ماكس. الوغ هنا اكس ماكس سي 1 مول، غادي نعوضها هنايا وغادي نلقى سي 2 مول، يعني في ليتا فينال لا كونتيتي د ماتيير اللي بقات لي ديال لو ديوكسيجين هي 2 مول. بالنسبه لو برودوي Fe3O4 الوغ لا كونتيتي د ماتيير ديالو هي اكس ماكس، الوغ اكس ماكس سي 1 مول، الوغ لا كونتيتي د ماتيير سي 1 مول، يعني في ليتا فينال راه 1 مول ديال هاد لو برودوي اللي نتج على هاد لا رياكسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد التمرين، راه نفس الطريقه كنخدموا بها بالنسبه لي زوطخ زيكزارسيس، يعني بنفس الطريقه كنرسموا هاد لو طابلو دافونسمون، كنحددوا لو رياكتيف ليميتون، كنحددوا لافونسمون ماكسيمال اكسيتيرا. يعني خدموا هاد التمرين فهموه مزيان باش ندوزو لا بارتي الثانيه اللي غنديروا فيها واحد لابليكاسيون، يعني فاش كيكون عندنا ان غاز واش نقدروا نتنبؤوا شحال لا بريسيون ولو فوليوم ديال هاد لو غاز ونستعملوا نفس الطريقه.